French toast à l'algérienne، وصفه كانوا يديروها لنا جداتنا وامهاتنا بكري كي كنا صغار، وما كاش جزائري ما ترباش عليها. المكونات تاعها بزاف بسيطة وما تحتاجش كامل هذوك التعقيدات والبريستيجات. جيبي الخبز البايت اللي كان عندك في الدار، قطعية الى حلقات تكون متوسطه، ماشي رقيقه وماشي خشينه. جيبي بعدها طبسي، حطي فيه قيس كاس حليب، حبه تاع بيض، شوية تاع السكر، قرفه وشوية تاع la vanille باش نقتلو الريحة تاع البيض. mixe الكل bien comme il le faut. بعدها جيبي المقله تاعك اللي تكون سخنت، حطي فيها شوية تاع la margarine مع شوية تاع الزيت. نزيدو الزيت la margarine باش نعرفوا المارغرين تمتم تتحرق ويطلع الشياط، الزيت راح يخليها ما تتحرقش. الخبز تاعك روحي تجيبيه، غطسيه في هذاك الخليط، غطسيه، حطيه وخرجيه تمتم، ما تخليهش حتى يشرب bien parce que كي يشرب يطيح ويتفتت. روحي حطيه في هذاك ال mix تاع الزبدة والزيت بعد ما يكونوا سخنوا، وقلبيه على الجهتين حتى يحمر، ما تخليش يتحرق. ديري له العسل ولا chocolat à tartiner ولا سكر رمديه، واستمتعي باحلى goûter. تلاقاو فيديو جاي وسلام.